La limite lorsque x tend vers plus l'infini de x au carré plus des x moins 3 moins 5x. supposons أن تلميذ قبل معناتها باش نحاول فيها وحدي كيفاش باش نخدموها هذي. بون في الوسط باش نتبعكم انتوما. بون مش الكل أكيد فما ذكيين. الليميت متاع في الوسط بلوس لانفيني موان لانفيني. كيفاه باش نحلوها تو هذي؟ هاي جاتنا فورم انديترميني بلوس لانفيني موان لانفيني. كيفاش باش نعمل؟ على هذاك تبعونا في قناة وصلتي أيمن مات بورتوس، وإن شاء الله باش نوريكم كيف تجيكم فونكسيون كيف هكا وفورم انديترميني كيف هكا كومون ليفي هالفورمة هذه. واضح؟ الفيديو هذا موجه لجماعة باكيكو باك توت لي سيكسيون سيونس مات تكنيك والتروازيامات الكل. واضح؟ باهي نبداو في الكوريكسيون. بون je vais chercher la limite lorsque x tend vers plus l'infini de هذا الكل racine de x carré plus 2x moins 3 moins 5x. كما قلت لكم لقينا plus l'infini moins l'infini. باهي تبعوني. بون نبدا واحدة واحدة. تبعوني نبدا بالوسط هذه. كما قلت لكم بكري جيست خدمت بزربة. la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x carré plus 2x moins 3. فما فيديو عملته قبل، ادخل الشان تو تلقاه في البلاي ليست متاع الباك باكيكو والباكيت الاخرين. La limite lorsque x tend vers plus l'infini d'une fonction polynôme est égale au celle de son terme du plus haut degré. هوني le plus haut degré متاعنا هو x carré. donc limite est égale à la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x au carré. واضح؟ يولي هو plus l'infini. donc le do limite متاع هذا الكل le racine carré de plus l'infini c'est plus l'infini. d'où limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine carrée de x carré plus 2x moins 3 égale plus l'infini. واضح؟ et on sait que la limite lorsque x tend vers plus l'infini de moins 2x, on sait que la limite lorsque x tend vers plus l'infini de moins 5x, désolé, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de moins 5x est égale moins l'infini. Bon, plus l'infini moins l'infini, hop là, forme indéterminée. Donc, je vous expliquer comment lever cette forme indéterminée. تبعوني وإن شاء الله بحول الله تفهموها سهلة على الآخر. خمموا فيها شوي، وقف الفيديو ومن بعد ارجع اشوف الكوريكسيون كيفاه. ان شاء الله تكونوا خممتوا فيها. باهي ان شاء الله تكونوا خممتوا فيها. بون لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini racine de x carré plus de x moins 3 moins 5x. tout simplement هنا il faut mettre x carré نحطها en facteur لداخل. تولي هوني x puissance 2 fois 1 plus 2 sur x moins 3 sur x puissance 2 moins 5x. واضح؟ خرجت ال x puissance 2 en facteur. على خاطر فما قاعدة تقول le racine carré de a fois le racine carré de b هو بدو le racine carré de a fois b. باش انا من بعدك ال x carré هيك هذه ال x carré نجم نخرجها وحدها هكا racine de x carré. واضح؟ و par définition racine de x carré est égale valeur absolue de x. سامحوني هنا x tend vers plus l'infini اللي هو égal à bon valeur absolue de x est égale à x si x positif est égal à moins x si x négatif. واضح؟ est égal à x si x positif moins x si x négatif. فهمتوني ولا؟
خرجت الاكس كاري اون فاكتور خاطر راسين دو اكس كاري فوا هذا الكل يولي راسين دو اكس كاري فوا راسين دو اللي بقى بالقاعدة هذه الأ عبارة اكس كاري والبي هو الاكسبرسيون هذه أو افيك ان اوتر كولور عبارة هذه الأ وهذه الكل البي معناتها باش نتعدى من هنا لهنا الأ هي الاكس كاري والبي هي 1 بلس 2 سير اكس موان 3 سير اكس كاري اللي هي راسين دو أ فوا راسين دو بي بون إيجال نطبق القاعدة راسين دو اكس كاري إيجال لا ليميت بالطبيعة نوبلي با ليميت برشا ينساوها فمها برشا سيرتوج مع التروازيم ينسوها كلمة ليميت لورسك اكس تون فير بلس لانفيني راسين دو اكس بيسونس 2 جال تكونوا فهمتوا كيش عملت التفكيك الساعة نحكي على جماعة ضعاف على كيفاه عملت التفكيك خرجت اكس كاري اون فاكتور هوني وحدها مضروبة في واحد اهو كواحد ومن بعد ديما نقسم عليها هي ما اكس كاري فوا 2 اكس سور اكس كاري و 3 سور اكس كاري ديجا 2 اكس سور اكس كاري اكس كاري هي اكس فوا اكس هيك تقعد 2 سور اكس فهمت ريت تخرج اكس كاري اون فاكتور هذا تقسمه على الاكس اكس كاري فوا 1 هذه تقعد 1 هذا نقسمه على الاكس كاري تقعد 2 سور اكس وهذا 3 سور اكس كاري فهمتوني ولا انت حتى تبدا عندك ا بلس بي بلس سي باش تخرج ا اون فاكتور هي ا فوا 1 بلس بي sur A, désolé, مع C sur A. نقسم على A. كنخرج A en facteur نقسم على A. خرجت x carré en facteur نقسم على هذا x carré sur x carré 1 2x sur x carré 2 sur x 3 هي 3 sur x carré قسمت كيف ما عملت هنا A sur A 1 B sur A C sur A. المهم racine de A fois B قلنا racine de A fois racine de B. Donc 1 plus 2 sur x moins 3 sur x carré. بالطبيعة هنا moins 5x. Racine de x carré par définition c'est valeur absolue de x. هكا ولا. Nous avons le x ici, le x tend vers plus l'infini. واضح. Donc valeur absolue de x égale à x. Puisque le x positif. X positif tend vers plus l'infini. Bon. Égale limite lorsque x tend vers plus l'infini. Je vais remplacer le racine du x carré par valeur absolue de x comme le x positif تقعد x هوني. Donc x fois racine de 1 plus 2 sur x moins 3 sur x carré moins 5x. Égale la limite lorsque x tend vers plus l'infini alors nous avons un facteur commun ici اللي هو x facteur commun نحط x en facteur fois racine carrée de 1 plus 2 sur x moins 3 sur x carré moins 5. Bon. Le 2 sur x, nous avons vu que 2 sur x tend vers 0 lorsque x tend vers plus l'infini. 2 à l'infini 0. نعرفوا انه اذا كان الA fini A sur l'infini égale à 0. كيف 3 sur l'infini 0. باش يقعد لي racine de 1. دونك هذا كل النتيجة متاعو واحد إلا 5 إلا 4 هكا ولا دونك الموان 4 فوا بلس لانفيني سي موان لانفيني واضح الريزلتا متاعنا دونك سي موان لانفيني بويسك أ موان 5 اللي هي موان 4 ألور هذا هو الليميت متاعنا العملية سهلة جدا يكفي تجيك اكس كاري معناتها تخرج الاكس كاري اون فاكتور ومن بعد تولي راسين دو اكس كاري اللي هي فالور ابسولي دو اكس ما فيها حتى شيء هذا دون لي كا او تجينا فورم انديتيرميني على فورم بلس لانفيني موان لانفيني ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو كان نلقى تفاعل دي كومنتير نعمل لكم فورم انديتيرميني واحدة اخرى بحول الله
احنا عملنا زوز، مازالوا زوز نكتشفوهم في لي زوتر في الفيديوهات الجايين بالطبيعة كي نلقى تفاعل. تنساش تعمل ابوني للشان. الى اللقاء في حصة قادمة.